هذا دوك نخلصوها برك بعدين. الهدف تاعها الهدف يعني نبيل هي تطهير وتنظيف المنطقة هذه الجميلة تيكجدا اللي رانا نشوفوها تعرضت يعني الى كما نقولوا جريمة طبيعية، من نشوفوا يعني القمامات وكل الناس اللي راهم يرموا كل شيء في الطبيعة. هذه منطقة جميلة نطلبوا منهم احنا يحافظوا على هذه المنطقة، وخاصة اللي راهم يديروا المخيمات تاعهم على الهواء الطلق. احنا شفنا لهنا certains clients passagers كي يجيو لهنا ils font des pique-niques، malheureusement يخليو، فهمت، يخليو البضائع تاعهم sur place alors que c'est leur place normalement، فهمت. اللي يجوز كما يقول لك week-end لهنا pique-nique ينظف المضرب هذاك ويخلي المضرب les prochains clients. حنا نطلبوا منهم ان شاء الله ما يخسروش. راك تشوف هنايا vérifier كاع les sacs à dos كيما قلت لك دوكا كاع اللي رانا رافد، انا واحد منهم رافد les sacs poubelle تاعي، يعني رافد les poubelles، ما نخلو والو. واش نقول لك، الناس هذه اللي توسخ في la nature هذه يا خويا، هذا باك شنو جريمة، على بالك جريمة في حق الطبيعة.